بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بكم في قناة دواجن تيوب. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن الشاي وإزاي الشاي دهوت بيعالج الإسهال. الشاي يا جماعة بيمنع الإسهال بالنسبة للفراخ البيضة. الشاي بيمنع الإسهال، فالناس اللي هي بتشكي من الإسهال وإن عندها إسهال في الفراخ فإحنا بننصحهم بالشاي، لأن الشاي دهوت بيمسك الأمعاء بتاعة الفراخ. الشاي ده يا جماعة بيمسك الأمعاء بتاعة الفراخ. ده حتى الشاي بيعمل إمساك للبني آدمين. الشاي أصلا بيعمل إمساك للبني آدمين، فإحنا يا جماعة بننصح باستخدام الشاي ده هو بالنسبة للناس اللي بتشتكي من الإسهال وإن الفراخ اللي عندها إسهال. طيب، ازاي احنا بنستخدم الشاي وبنستخدمه في اي عمر؟ الشاي ده يا جماعه بتستخدمه في اي عمر. الشاي دهوت بتستخدمه في العمر الصغير والعمر الكبير. منين الفراخ بتاعتك ما يكون عندها اسهال استخدم الشاي. منين الفراخ بتاعتك ما يكون عندها اسهال استخدم الشاي على طول، سواء الفراخ اللي عندك في العمر الصغير او في العمر الكبير. الشاي دهوت انت بتستخدمه في اي عمر. انت بتعمل كوباية شاي، تعمل كوباية شاي وتسيبها لحد لما تبرد. تعمل كوباية شاي وتسيبها لحد لما تبرد، وتبدأ تاخد منها 8 سنتي على كل لتر مية. بتاخد يا جماعة من الشاي ده هو 8 سنتي على كل لتر مية. الشاي يا جماعة هو بتاخد منه قد ايه؟ بتاخد منه 8 سنتي على كل لتر مية. طيب، التفل بتاع الشاي بتبدأ تحطه على العلف. التفل بتاع الشاي بتبدأ تحطه على العلف اللي عندك. وطبعا دي طريقة كويسة جدا، وناس كتير جربتها، وأنا واحد من ضمن الناس جربتها. دي طريقة يا جماعة كويسة جدا بتمنع الإسهال. دي طريقة كويسة جدا بتمنع الإسهال، لأن زي احنا ما كلنا عارفين إن الشاي ده أصلا بيعمل إمساك للبني آدمين. الشاي ده أصلا بيعمل إمساك للبني آدمين، وكمان بيعمل إمساك للفراخ لأنه بيمسك الأمعاء بتاعة الفراخ. فالشاي ده يا جماعة كويس جدا للإسهال، وزي ما قلنا في الفيديو بتستخدمه في أي عمر. منين ما تلاقي الفراخ اللي عندك عندها إسهال تبدأ تستخدم الشاي، سواء الفراخ اللي عندك في عمر صغير أو في عمر كبير. استخدم الشاي في أي عمر وما تقلقش من حاجة. طيب، بنستخدم الشاي ده إزاي؟ إحنا بنعمل كوباية شاي ونبدأ نسيب الكوباية ديت لحد لما تبرد، وناخد منها 8 سنتي على كل لتر مية. بناخد 8 سنتي على كل لتر مية. ناخد كام؟ 8 سنتي على كل لتر ميه. طيب، والتفل بتاع الشاي نوديه فين؟ التفل بتاع الشاي دهوت حطه على العلف. هتبص تلاقي الفراخ اللي عندك ان شاء الله انت اتغلبت على الاسهال، والفراخ اللي عندك ما عادتش بتسهل. طيب، بس احنا بنقول حاجه برضو، الشاي دهوت يا جماعه مش هيعمل امساك للفراخ من اول مثلا ساعتين ثلاثه. لا، انت برضو حط الموضوع دهوت قصة الشاي ديت مثلا استخدمها يوم أو يومين. استخدمها يوم أو يومين لحد لما تبص تلاقي إن الفراخ بطلت إسهال، وإن البراز بتاع الفراخ بدأ ينزل اللي هو البراز الطبيعي ومفيش إسهال. فاحنا يا جماعة بننصح ان احنا نستخدم الشاي. بناخد من الشاي المغلي 8 سنتي على كل لتر مية، والتفل بنحطه على العلف. وان شاء الله زي ما قلنا ان دي طريقة كويسة جدا ومجربة. ناس كتير جدا جربتها، واحد من الناس. وان شاء الله بكده تقدر تتغلب على الاسهال، وربنا يكرم الجميع وربنا يوفق الجميع. ولو عجبك الفيديو اشترك معنا في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل فيديوهاتنا على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.